السلام عليكم ورحمة الله. الزلفلاوي. قطاع الصحة يمر بفترة صعيبة على غرار عدة دول، ولكن في الدول الأجنبية كاين نوع من التسيير ما يتمش بالكذب، وما يتمش باستغلال الوضع حسب الظروف اللي تمر بها العصابة الحاكمة. إذا العصابة محتاجة باش تهول وقال حبسوا كذا منا كما كانت في 2020 باش يوقفوا الحراك، يهولوا يضخموا مالغري ما كان والو. ولما يحبوا يجوا زعما يزوخوا بالانجازات تاعهم، يقولك شو انا خير من فرنسا، خير من كدا، خير من اسبانيا، رانا خير من الناس كامل. نشوفوا مع الناس لانه الاجراءات التي قالها تبون الاجراءات اللي اتخذناها كانت ناجعه. ايوا، ولما يحبوا يخفوا من الامور لانه ما عندهمش باش يقارنوا باش يبرروا هذا الاخر، يبدا يمدوا تعليمات لصحافه البدور وقال ما تكلموش، ما تهولوش، ما تكثروش. اذا كاين 1000 ميت يدخلوا 20، اذا كاين 2000 يدخلوا 5. هي هاك على حساب الاحوال الجويه. وللاسف ولسوء حظ الشعب الجزائري المغبون انه اثناء هذه الفتره تاع الجائحه تاع كورونا يوجد على رأس قطاع الصحة طبيب جراح تاع عظام، كفاءة علمية مانيش يعني متأهل باش نحكم عليه، المرضى ديالو هما اللي يحكموا عليه شيء آخر. ولكن من ناحية التسيير ماشي زيرو برك، كان جا غير زيرو ما عليه. مقال تنشر في يومية ليبرتي في يوم 6 نوفمبر 2005 يكشف لنا أنه الأستاذ البروفيسور بن بوزيد عبد الرحمن اللي كان على رأس قسم جراحة العظم في مستشفى بن عكنون ماشي غير مسير سيء، وإنما سمعوا مليح سراق. تعرفوا سراق بالدليل ثاني اللي جبدلو السرقة تاوعو كشفوا ماهوش صحافي أو مدير المستشفى، الأستاذ شيبان ولد العلامة عبد الرحمن شيبان اللي كان في وقت من الأوقات وزير شؤون دينية لما كانت الجزائر بعيدة على الفساد وعلى كذا، وقال ما يحكم منصب إلا من هو أهل لهذا المنصب. كشفوا الأستاذ الدكتور خالد شيبان، كشفوا عراه، كشف سرقة بيتم عليه يسرق الماتيريال ويروح يداوي به برا، يستغل المقر تاع لاكلينيك جناح جديد تبنى خدموه كامل، يجيب يبيت فيه صحابو. اليوم راهو وزير ينالبو الوزارة اللي هيك هاك، وينالبو اللي يحطو وزير، راهو وزير. باش تأكدوا هاي قدامكم الصورة تاع المقال ليبرتي، هذه الصفحة تاع ليبرتي تاع موقع تاع ليبرتي على الانترنت. بعد نشوفوا l'Algérie profonde, actualité, conflit à l'EHS de Ben Aknoun. Le directeur accuse
le chef de service orthopédie répond. Le directeur اللي هو دكتور خالد شيبان وشيف سيرفيس orthopédie هو بروفيسور بن بوزيد عبد الرحمن. اليوم وزير عنده بلاصتو، سراق مع السراقين، فوايو مع الفوايوات. انه طبيب يسرق سيتان فوايو، طبيب استاذ في الطب يسرق سيتان فوايو، وبلاصتو مع الفوايوات. في المقال هذا الامور واضحه، يقول لك دكتور خالد شيبان n'arrête pas de marteler que son souci, conformément aux engagements pris en son arrivée à la tête de cet établissement au printemps 2004, est de faire de l'EHS l'un des meilleurs hôpitaux du pays. الهدف تاعو يجعل من هذا l'établissement hospitalier sanitaire المؤسسة الطبية الصحية يجعل منها من أحسن مستشفيات الجزائر. ها واحد يجي يخدم سوريا يحب يكون القدام، كان كامل يديروا هكذا. رانا صح أحسن منظومة طبية كما حب يدعي السراق بن بوزيد، ولكن يقول لك seulement voilà que depuis quelques mois le courant ne passe plus entre lui et le dirigeant du service orthopédie. ولكن شكون راح يعرقلو؟ رئيس مصلحة جراحة العظام. قالك باش نعرفو مليح pour en savoir plus sur le conflit اتصلوا بالمدير اللي حكى لهم الشيء الواقع. يقول لك بلي المدير كان عنده بزاف امور يعني اللي يوجهها اتهامات يوجهها للبروفيسور بن بوزيد رئيس مصلحة طب العظام، اللي هو يعتبر أهم مصلحة في المستشفى تاع بناكم. واش اللي يوجه له التهمة؟ à savoir la disparition de matériel. disparition du matériel. الماتيريال يروح وين يروح؟ يرفدوه الجنون ويلا. يزيد يقول لك une mauvaise tenue de la gestion courante du service caractérisée par l'absence de cotation et de paraphe sur les registres protocolaires opératoires ainsi que l'absence d'identification du matériel utilisé. انها تصير كارثة، والو ما هو محترم مثلا باش تسجل الماتيريال، باش تسجل هذاك وين راه، واش استغليت، واش عملت، واش كذا، هذه ما كانش، خاصة حكاية الماتيريال. دكتور خالد شيبان يقول الصحفي اللي قام بالتحقيق، يقول له باش نبين لك pour vous prouver la mauvaise foi de ce chef de service, je vous montre un cas flagrant de gestion anarchique فوضوية، تسيير فوضوي. قال له باش نبين لك، يعني نعطيك ان كا. واشنو هذايا؟ يقول له هذا بن بوزيد يبعث لي رسالة في 5 جانفي 2005. حكم لي على 5 جانفي 2005 بن بوزيد يبعث برسالة إلى مدير المستشفى مؤرخة في أي تاريخ؟ مؤرخة في مارس 2004. في مارس 2004 يعني أرخى ب9 أشهر من قبل. تتبعث برية في نهار 6 أوت وديرها التاريخ 12 ديسمبر 2020. وش معناها؟ ودير عليها أورجون. لا يحط عليها أورجون. يقول له هاد يعمل اون كوموند أورجونت، كوموند ماتيريال أورجون. واش ماتيريال انكور؟
يقول qu'après contrôle, je constate que les commandes ont été consommées de mars à décembre 2024. 2004. يقول لك بعد ما مشيت نعمل كونترول نصيب باللي الماتيريال هذا تم استغلاله ما بين مارس وديسمبر 2004. من المفروض يمشي بيه حتى لمارس، ولكن سي بن بوزيد عمره ما عرف يسير. في نوفمبر 2020 لما يقول له ولدي الدعوه متخذه وجد جيب الماتيريال، جيب الاكسجين، جيب كذا، جيب، يقول لك رانا تري بيان، رانا تري بيان. من المفروض لو جات كاينه دوله هاد الايام راه نحاوه، لأن الناس راهي تموت في رقبته. شكون يحاسبو؟ واحد بوال، بوال شنقريحة يمشي بليكوش ويظل بايت خابط، يظل بايت خابط. على هذيك درك حط شنقريحة في بني عكتم في فيلا تاع الأمن، حط بون لهيه، وهو وساكن ثاني في الفالدو حيدرا، ماشي باش كي يخبطوها واحد يروح عند واحد، وطبعا تلاقي يجي توفيق ويجي نزار، بون توفيق هو ما يشربش، نزار باقي راه حبس ماشي عارف عليه، قال لك حج هذا ما يعرف لا ربي لا محمد لا دين لا مله، ما عليه، ماهوش هذا هو موضوعنا. دونك يلاحظ باللي الماتيريال تكل قبل الوقت، واما لي ريجيس الاوراق وكذا من هذوك، قال لك حاتم حال ورقه مطيشه منا ورقه مطيشه مليه. ومن بعد لما طلب منه باش يصحح ويشوف معنا واش دار، حرق الورقه هذوك باش ما يخلي حتى تراس، ما يخلي حتى تراس، حرق كلش. هذا تجيبو تحطو وزير الصحة، وزعما راكم تحاربوا في الفساد. صحيتو. نقطة أخرى يقول لك فتحوا وحدة تاع جراحة، يونيتي اوبيراتوار ب25 سرير، حلوها مليحة جديدة كامل، ما استغلهاش سي البروفيسور شاف سيرفيس. وعلاش بقات مغلوقة ما يستغلهاش شاف سيرفيس؟ قالك بورتون ما خصهمش الطبا والفراملة، كاين في الوحدة هذيك ما شاء الله 40، قال كاين 40 تقني ما بين طبيب وشبه طبي. وعلاش ما يستغلوها؟ قالك لأنه السيد هاد الوحدة يستغلها لأغراض أخرى، هو أنه يبيت فيها أحبابه دارها أوتيل، وحدة جراحية يحولها لأوتيل، الفندق. الور بون، قال لك اما فيما يخص النظافة الهيجين في المستشفى يا صاحبي، قال لك حدث ولا حرج، حدث ولا حرج. اي بورتون كاين 25 فام دو ميناج، 25 مرأة دايرينهم تاع يمسحو وينظفو، تاع عمال نظافة. المهم اللي يحب يطالع الموضوع يمشي الارشيف تاع ليبرتي يصيب يطلب يطابي sur Google le directeur accuse le chef de service orthopédie répond. لأنه ماناش قادرين نزيدو نطولو. الور لما المدير قال له يا ودي الشي اللي راك دير فيه ما يعجبش، يلزمك تجيني بسرعة بعجالة، تجي
نعملو اجتماع ما حبش يمشي، ولا من بعد المجلس الطبي ما يحضرش الاجتماعات، لأنه هذا هو واحد جبان يهرب لما الناس تكلم فيه، لما كما شفنا طبيبة تسأل فيه تقول له كطبيب لطبيب ما يردش إلا عبا زعما تحقر سراق يحقر الفحولة شكون تحقر؟ سراق ولي تحقر. حاجة أخرى، السيد داير كي سقساوه لأنو ثاني حكموه يعمل عمليات، يجري عمليات جراحية على مرضى ويخلص عليهم، هو في المستشفى تاع الدولة ويخلص عليهم، ويقول لك depuis quand empocher des honoraires en contrepartie d'un acte chirurgical constitue une illégalité. شو راك صحانية الوجه؟ يقول لك من وقتاش انك تصرك على عملية جراحية يتسمى غير شرعي. السي محمد راك تستغل في ماتريال تاع الدولة، مستشفى تاع الدولة، كلش تاع الدولة ماهمش رزق باباك، لا عنده نورمال، يولي يتكلم عليه قالك هكذا راه حب يوسخلو سمعته. الور يقول لك انايا كي نحاولوا لا بريم دانتيريسمون نحاولوا لا بريم دانتيريسمون ودارولو ميزا بيي 3 جور وتجيبو وزير، لعنة الله عليكم يا خبثة، لعنة الله عليكم يا خبثة. سراق تحكم فلاغرون ديلي، يسرق الماتيريال، يعمل عمليات جراحية للناس ويخلص عليهم، ويزيدوا من بعد يعملوا ميزا بينا اللي يفيقلو الطبيب، ويقول لك وعلاش قمت بعمل شرعي، وانه هاد العقوبات اللي تعرضت لهم ما همش عقوبات قانونية. شفتوا نوعية الوزراء؟ هذا وزير يواجه الجائحة تاع كوفيد 19، بهذا رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون يحب ينقذ البلاد وينقذ الشعب من كورونا. الله لا يتربحهم ولاد الحرام. زيد تقولي وعلاش تقولهم ولاد حرام؟ هذا ماشي ولاد حرام، هذا بن بوزيد ماهوش ولاد حرام. الله يقدر الخير بلادنا، الله يبعد عليها ولاد الحرام. هذا الاستعمار ما داروش. السلام عليكم ورحمة الله.